أول شيء نهني الشعب الياباني بهذا الفوز، هذا التأهل لدورة هامة اللي هي كأس آسيا. اللي احنا كنا قلنا لازم المنتخب الياباني يتواجد في المناسبات الدولية والآسيوية خاصة. قراءة المباراة هي قراءة كأي مدرب، يعني نعرف أنا المنتخب اللبناني إنه منتخب قوي، صح إنه يعيش بظروف صعبة. غير كثير من اللاعبين، المدرب الجديد هو مجيد بوقرة، غير كثير من اللاعبين. هذا التغيير ممكن يأثر على توليفة المنتخب. احنا الرسالة اللي قدمناها للاعبين في بداية المعسكر انه اشتغلنا كثير على الصرامة في كل شيء، صرامة الدفاعية، صرامة الهجومية، التركيز الدفاعي، التركيز الهجومي. عرفنا انه المنتخب اللبناني راح يكون قوي في بداية المباراة، لانه هو في ذهنه ولا في فكره انه لازم يعملنا صعوبات انه تكمن في يسجل علينا هدف باش احنا نجروا وراء نتيجة المباراة. وهذا ما حصلش، يعني احنا حكينا كذلك اللاعبين انه يسجل على هدف راح يزيد يقلل من الفرص تاعنا باش ممكن نفوزوا ونتأهلوا. وصبرنا، قلنا انه في وقت من الاوقات راح ينقص الجانب البدني تاع المنتخب اللبناني. وهذا اللي اشتغلنا عليه، بتغيير وإعطاء وجه جديد، ولا نقولوا النزعة البدنية الجديدة عن طريق الأطراف، اللي اشتغلناها عن طريق عادل العباس اللي دخل أعطى كرة الهدف الأول، و محمود ممدوح بعجاج اللي أعطاه كذلك، اللي دخل وأعطى الجول الثاني. والتغييرات اللي عملناهم كانت حاسمة في تغيير نتيجة المباراة. والحمد لله رب العالمين، ونشكر كل اللي أزرنا وكل اللي انتقدنا كذلك، انتقاد البناء اللي كان من بعض الأحياء. ناس انتقدتنا صح، لكن احنا نتقبلوا الانتقادات ونشوفوا الأحسن للمنتخب اليمني. والحمد لله أنه اليوم أنا أسعد شخص أنه سعدت الشعب اليمني.